عايز بقى حضرتك تعرف الشخير اللي عند حضرتك دوت شخير طبيعي ما تسألش عنه ده طبيعي، ولا شخير مرضي لازم تبتدي تدور على سببه وتبتدي تعالجه؟ احنا محتاجين نجاوب على 8 اسئله. 8 اسئله دولت اتجمعوا في زي استبيان او كويستشنير يعني اسمه ستوب بانج كويستشنير. ستوب بانج ده اختصار اول حرف من الاسئله ال8 اسئله دولت. اول واحده الاس اللي هي انت بتشخر وانت نايم ولا لا بالليل؟ بتشخر مش شخير عادي، شخير عالي. كل ما الشخير يبقى عالي كل ما معناها ان الضيق دوت جامد قوي. فاحنا حتى بنسال المريض انت بتشخر شخيرك يتسمع بره الاوضه ولا ممكن يا دوبك حاجه بسيطه قوي؟ كل ما يزيد صوت الشخير كل ما دي علم عليها ان انت دي عندك فيها مشكله. رقم 2 التي دهوت انت تايرد بالنهار ولا لا؟ يعني انت بتحس ان انت تعبان بالصبح ولا لا؟ كل ما تبقى تعبان وبتنام كتير على نفسك بالنهار ده معناه ان انت مش بتنام كويس بالليل، هتعلم عليها صح. رقم 2. رقم 3 انت حد شافك اوبستراكتد ولا لا؟ يعني حد شافك بتتخنق ولا لا؟ ودي يمكن اشهر حاجه او اكتر حاجه دقيقه ان هي تفرق ده شخير عادي ولا في شخير مع انقطاع للتنفس اثناء النوم. ان هو دايما بنشبهها كده اهوت ان نلاقي المريض بيبقى نايم وتيجي فتره ما فيهاش شخير ويبقى واقف كده اهوت وصدره بيطلع وبطنه بتطلع كده بطريقه غريبه ومره واحده يتفزع كده اهوت. لو في الفزعه دي بتحصل لا انت لازم تعالج الشخير دهوت. دي ثالث واحده. رابع واحده البي اللي هي من بلاد بريشر. انت لو عندك ضغط عالي بالذات لو انت مش بتعالج من ضغط عالي بقالك سنين، لا بقالك سنه او سنتين ضغطك زاد، ضغط الدم زاد. اكتر حاجه ليها علاقه بنقص الاكسجين اثناء النوم هو ارتفاع ضغط الدم. فدي لو عند حضرتك ارتفاع في ضغط الدم علم عليها رقم 4. السؤال الخامس البي اللي هي اختصار من بي ام اي. بي ام اي دي اللي هي كتله الجسم. احنا ما يهمناش واحد يبقى وزنه كتير او وزنه قليل، لا يهمنا وزنه كام بالنسبه لطوله. فاحنا بنحسب كتله الجسم. بي ام اي دوت بتحسب ان احنا بنجيب الوزن بالكيلو جرام على مربع الطول بالمتر ويطلع في الاخر رقم. لو رقم اقل من 25 يبقى حضرتك وزنك كويس. من الرقم دوت من 25 ل 30 لا ده في معناها في زياده في الوزن اوفر ويت. من فوق ال 30 معناها ان في سمنه، والسمنه بتتقسم لثلاث درجات. سمنه بسيطه اللي هي من 30 ل 35، متوسطه من 35 ل 40، اللي وزنه البي ام اي فوق ال 40 ده عنده سمنه مفرطه. فالفكره بقى ان هو لو وزن حضرتك فوق ال 35 يبقى حضرتك ريسك. وعلم على اجابه السؤال دوت. السؤال اللي بعده رقم 6 الاي اللي هو الايدج اللي هو السن، يعني اللي سنه اكتر من 50 سنه برضو ريسك، لان هو كل ما بيزيد السن كل ما العضلات بتضعف زي كل عضلات الجسم منها عضلات البلعوم، ففرصه اكبر ان هي تتسد. الان اللي هي النيك سيركمفرنس او محيط الرقبه. وفي دراسات كتير لقت ان مش مهم وزن الجسم قد ايه، ممكن يكون وزنه كله عضلات، المهم محيط رقبته قد ايه هو ده سادد البلعوم. في حاجه بسيطه كده بنقولها للناس، لو حضرتك بتلبس شميز او تيشرت او قميص فوق اكتر من 17.5 انش ده معناه ان محيط الرقبه بتاع حضرتك عالي، وعلم على حضرتك ان ده اتريسك. اخر واحده جي اللي هو الجندر، رجل ولا امراه. الرجاله دايما معروفين ان هم ريسك اكتر او خطوره اكتر ان هم يصابوا بالاختناق اثناء النوم اكتر من الستات. يمكن الست الاستروجين هرمون الاستروجين لقوا ان هو بيحميها قبل سن الياس. بعد سن الياس لما يبتدي الاستروجين يقل بيبقى تقريبا الرجاله والستات قد بعض. قبل كده هو بيبقى 2 ل1 الريسك الرجاله اكتر من الستات. فلو واحد الرجاله فيعلم ان هو برضو احنا بقى بنشوف كام سؤال من ال8 اسئله دول حضرتك اخدت فيه او يس. لو اكتر من 5 اسئله من 5 ل 8 حضرتك غالبا عندك اختناق اثناء النوم، والمفروض تستشير الطبيب بتاعك. ده مش مجرد شخير طبيعي، الشخير ده حاجه بتنادي تقول لك في مشكله بتحصل لحضرتك اثناء النوم. لو الموضوع اقل من كده ممكن يبقى شخير عادي. لو حضرتك مش متضايق عايش لوحدك ما تعملوش حاجه. لو اخره بس يبقى مشكله اجتماعيه، ان لو حد متضايق منه بالذات اللي هو بيقولوا عليه البيت بارتنر اللي هو اللي نايم جنب حضرتك، وده اللي غالبا هو اللي بيجي بيشتكي مش المريض ذات نفسه. احنا هنسيب لكم برده اللينك بتاعه ستوب بانج كويستشنير موجوده تحت، اي حد ممكن يخش يجاوب الاسئله. لقيت نفسك اكتر من 5 اسئله من دول المفروض حضرتك تبدا تستشير الطبيب بتاعك في علاج الشخير. استنونا الحلقه القادمه ان شاء الله، هنقول لكم ايه احدث الطرق اللي احنا بنعملها لو الشخير اللي عند حضرتك ده شخير مرضي، ايه احدث الطرق عشان نشخص ونأكد تشخيص الشخير المرضي او الاختناق اثناء النوم، ومن ثم بعد كده العلاج.